عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اول حاجة بعدا كنشكركم البنات على التعليقات ديالكم وعلى les likes ديالكم، وشكرا لكم بزاف بزاف، ونتمنى دائما نكون عند حسن الظن ديالكم. واليوم ان شاء الله جيت لكم بكيكه ديال الشوكولات، كيكة رائعة جدا وانتم غادي تشوفوها معايا. بالنسبة للبنات اللي كيعرفوني راه اكيد غادي يكونوا ذاقوها، ونتمنى من الله تعجبكم وتجربوها. نبداو على بركة الله. المقادير ديالها راه فيها 6 ديال البيضات، 3 ديال الخمارات، كاس ديال الزيت، كاس ديال السنيده، كاس ونص تاع الدقيق، وهنا عندي 2 معالق ديال الكاكاو المر ومعلقة ديال قهوة سريعة الذوبان. هنا عندي البنات 6 ديال البيضات، غندير عليهم الكاس ديال السنيده، نطربوا شوية. من بعد غادي نبداو كنزيدو الزيت شوية بشوية. كاكاو من بعد ما غربلناه، كاس ديال الدقيق، هاد المرحلة غادي نديرو خمارات 3، نكملو النص كاس اللي بقى ديال الدقيق، واخيرا كنديرو معلقه ديال قهوة سريعة الذوبان. الخليط ديالنا الكيك ديالنا هو وجد. المول دهنتو بالزيت وبشويه ديال الدقيق والكاكاو، رشيت عليه الدقيق والكاكاو، ودابا غادي نخوي فيه الخليط. بسم الله. غادي نديها للفران تقريبا كطيب 45 دقيقة، وفي هذه الاثناء غادي نوجد معكم ال sirop باش يبرد ليا، ومع الكريمة اللي غادي نزوقها بها الفوق. بالنسبة لل sirop غادي نحتاجو هنا عندي كاس لاروب ديال الماء، كاس لاروب مع ربع كاس ديال سنيده، معلقه هنا ما عمراش بزاف ديال قهوة سريعة الذوبان. صافي غادي نخلطوهم ونديروهم يطبخوا شوية ونخليوه يبرد بما طيب لينا الكيكه ديالنا. بالنسبة للكريمه اللي بغيت ندير الكيكه، عندي هنايا 8 ديال القطع ديال الشوكولات، غادي ندوبهم في حمام مريم مع معلقه صغيرة ديال الزبدة. من بعد غادي نزيد عليهم ياغورت ديال الشوكولات، انا عندي غير هذا الصغير كافيني، وغادي نزينها بالرقائق ديال اللوز اللي غادي نحمرهم من بعد ما نحيد الكيكه، ياخذوا غير اللون الذهبي شوية. صافي، وبقاو معايا حتى لاخر الفيديو. ها الكيكه ديالي خرجتها من الفران البنات، وها ال sirop ها هو اللي درت معكم، غادي نسقيها تقريبا بهذا ال sirop كامل. كلها هي تشرب. الجوانب هادو الشوكولاتة اللي ذوبنا البنات. نزيدو عليه بانون. نخلطو مزيان. نتوما كيف ما شفتوا كيتغير اللون، تيولي اسود. مباشرة نديروه الكيكه ديالنا. غندخلها البنات للثلاجه غير شوية تشد راسها، ومن بعد غادي نرش عليها شوية ديال رقائق اللوز. المهم خليكم معايا تشوفوا حتى النهاية. زينوها بشوية ديال الرقائق. ها الكيكه ديالي البنات من بعد ما زينتها، هانتوما كتشوفوا الشكل النهائي ديالها. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم ونتمنى تجربوها ان شاء الله. هانتوما البنات الكيكه ديالي كيف كتجي اسفنجيه ومسقيه مزيان. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم والله يحفظكم، وشكرا لكم بزاف بزاف. تنعاود نجدد الشكر لكم بزاف على التعليقات ديالكم اللي صراحة حافز كتحفزني باش نزيد نعطيكم.